لو كنت تشخر بالليل أو تتقطع أنفاسك وأنت نايم فركز معاي، مش لازم يكون السبب بالأنف ولا الحنجرة. السبب الحقيقي في أغلب الحالات هو دهون البطن والأحشاء. لما تكون عندك مقاومة أنسولين الدهون الحشوية تزيد، مش فقط في البطن، حتى في اللسان وفي الرقبة وفي الحنجرة، وهنا يبدأ تضييق مجرى التنفس ويظهر الشخير وانقطاع النفس النومي، وهذا الشيء يدمر نومك ويزيد التوتر، يرهق الدماغ والقلب ويرفع خطر الجلطات والزهايمر. الحل واضح، لازم تعالج السمنة ومقاومة الأنسولين، مش تغطي المشكلة فقط. وإذا تحب تعرف أكثر عن أفضل طريقة تخلصك من هذه المشكلة الصحية الخطيرة اكتب كلمة سمنة وتواصل معي على الخاص. بسلامتك.